c'est la canicule la température de 43-44 à l'ombre. Donc, il y a une différence ces incendies de forêt, effectivement. Que ce soit les environs 4h30, ça a exactement 18 les feux de forêt. 18 les feux de forêt. الانسان طاس الانسان نيوموان ساعه مازال تسعه لي فو مازال لان لو فو مقرارن لو فو مقرارن سي لو فو نفلسن دو كوتي نعيفان ساعه ميم لا كروموبيل لان لي فوري ديالنا ميم لي زابيسي عاوننا دونك جيسكا مانتنو مازال نسخسي بون سي ان فو ميتريزي نيوموان تاعنا داني تعلم دونك تيليو بحرين شاك فوا ديالو بحرين دونك يتعاود دونك اقلاو سيرفينس ديالنا شاك فوا تعاود ديخل في 8 سنين نسخسايت اقلا مازال طول طون سيرفيونس نسعى ان فو داني دينا كسوامع اكزاكتومون غير الفيلاج ديال اومادن اتجهت مقر شويه الفايداني دوزيام نمشي على كروموبيلر ديالنا كيف ثلاثه ليكيب كلان ديالنا البوست افونسي البوست افونسي اللي عندنا كان مكلا كنا بلاسيو السنايا ديال البرمي جويي مثل بلاسيو يعني واحد ميم رونفور ديالنا كازازكا سي ان فو ميتريزي اوسي نيوموان تاع الزمرين كرغان دونك اكتيرمون مازال اون سيرفيونس افيك الشعب يتعاونا لينا اتجهت بغا نحبس ميم في زمرين دونك بليكو اسكا ميلا بحرينا ونتعاود راه شو غير من عندنا دينا الجهاني وكتد شويه هي لافيرسي ديال عندنا il y a eu un nuage donc il y a eu fur dina ça du côté de Tizi Bouchin Kazazgan c'est un peu maîtrisé aussi les temps ça du côté Bouhlalo il vient de déclarer donc c'est dina l'équipe osfon de Glenade des Chemilimanis نرنا دانيا لندينا لا بي سي لن تعاوننا دانيا عطيت الصحه العسكر بليك نسخسي انا ثاني بوهلالو دينا كغري ساعداني كيم سوحان ديكلاري ثم دي ثايا لا ليكيب نتاعنا عين الحمام دينا لان لا بي سي سورتو ثنتو الشيء على رونفورسيين تيزي وزو هذه في الرونفوري كلان دينا بوبهير دينا تاجنتنيا ديك لوسيس تروح لنا ريم سوحان ساك ثلاث مانوسي لا ايتيتا نساعد ديك كوتي قليعه وسي يسفون الى ايتا نساعد ميم في دي كوتي بني دوله الحمد لله سوني كان ديبي دان فو فوري دي كوتي ايت علي وعليا بني دوله دونك تروح ليكيب ندير علينا بني دوله سي سا دونك كي سي اون ريلاسيون افيك لي زوتوريتي سي اون ريلاسيون افيك الشيف دارا سي اون ريلاسيون افيك سونت كورديناسيون ديالنا كي لنا اكوتي اون اسي دو كوردوني دون فاسون اسكو فا بروندر اون شارج لي فايا تو ديني غالا لانيا نسعى الفاي دي كوتين تدمات لا ديشارج ني تدمات دونك تنفوفد تمسنيا طف قناتنا كويت كلغاباني قلنا كويت وزارونتو الحمد لله نشي على ليكيب بلان دي بيكا نشي على لو رونفورسيين دونك ثنتو العنيد يعني قلعون سيرفايونس كان جيت ريميرسي اوسي لي زابيسيون يعاونوا دينا ميزان دي بيكا سيدي نعمان اللي ديشاني كان يونس لي زابيسي يعاونون مليح مليح يا اوسي لي سيتويان داين تيزي وزون ميم تعاونون بزاف دونك شتا ريميرسي اوسي لي زوتوريتي لوكال اي سورتو الغاشينا لا بوبولاسيون تاع تيزي وزون غادي تسكن في ذا مقران اشاك فوا غادي لي تمسكاي كاع نديدنا نسمعوا انا كويت بون كورديناسيون افيك لي شيف دارا افيك لي بي ا بي سي افيك الغاشين ديالنا تو دار on arrive quand même à maîtriser pour le moment la situation.